هاي جايز ويلكم. اليوم راح نجرب تاتو مؤقت. في وايد ناس يخافون من الوشم لأن الوشم طبعا بالإبر، بس اليوم اللي راح نجربه بدون أي ألم، يعني أورجانيك تاتو، ومسوينها بفواكه وحنة. المهم خلنا نبدأ. هذا شكل الكت اللي وصلني من RedooTattoo، وهذا هو الإنك. هذا الإنك مكوناته فواكه وحنة، لونه كذي أخضر، تخيلوا أخضر غامج والله. بس يوم شفته على الانستغرام يعني أسود، كيف أحس إنه يوم ينشف اللون يتغير، فبنجرب. المهم خلينا نكمل. عندنا هني ستيكرز، طبعا حق اللي ما يعرفون يرسمون التاتو وكذي بالإنك فلازم الستيكر، لازم إجباري. راح نختار بعد من الستيكرز عشان نرسم شي. راح نختار الديزاين، هذا حده حلو شكل بستخدم هذا. وعندنا last thing gloves. اوكي عيبين لي جلوف علشان ما يوسخ ايدي يوم احط. هاي واخترت الستيكر اللي راح استخدمه على ايدي. الستيكر هني اوكي، شوفوا والحين ناخذ الإنك اللي هو هذا، نفتحه من فوق، بس حاسبوا علشان ما يعي الملابس أو الجلد. عادة يتم 15 دقيقة، بس مع المروحة هذه الموضوع صار سهل. لازم التاتو يجف علشان تشيلون الستيكر، وبعدين يتم وياكم لين أسبوعين أو 4 أو 6 أسابيع. أخيرا نشف، والحين راح أشيل وأغسله بالماي. شوفوا صار له أسبوع على إيدي وجني وشم أصلي. نسيت أخبركم أن هالمؤقت يتم من 2 ل4، وبعدين لو رديتوا وحطيتوا عليه الإنك راح يتم وياكم أكثر من 4 أسابيع. لا تنسون الرابط تحت.